خلاص يا جماعة، قصة مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك الأسبق انتهت. مرتضى منصور بيتم رفض الطعن اللي كان مقدمه بخصوص حبسه لمدة شهر بعد القضية اللي كان رفعها كابتن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي، وجملة اتكتبت رئيس الأهلي بيحبس رئيس الزمالك، جملة للتاريخ وهتفضل في الأذهان على مدار التاريخ. خلاص بنخلص من مرتضى منصور، شخصية سبت ناس كتير جدا، شتمت ناس كتير جدا، خاضت في اعراض ناس كتير جدا. واحد يقول لي انت ليه بتقول عن مرتضى منصور رئيس الزمالك المعزول؟ ما خلاص بعد تأكيد حبسه وبعد ترحيله للحبس فأصبح مرتضى منصور لابد ان هو يتعزل من رئاسة نادي الزمالك. ده يا سيدي طبقا للمادة رقم 41 اللي بتقول بيتم إزالة أي عضو من أعضاء مجلس الإدارة في الحالات التالية: إذا تخلف عن اجتماعات مجلس الإدارة 3 جلسات متتالية، أو تخلف عن الحضور 6 جلسات متفرقة خلال سنة من مدة مجلس الإدارة. وفي تطبيق أحكام هذا البند تعد الاجتماعات التي تتم خلال الشهر بمقام اجتماع واحد، يعني كل اجتماعات في الشهر باجتماع واحد. خدنا من البوينت دي ونروح للبوينت الثاني: إذا صدر ضد العضو حكم نهائي بعقوبة مقيدة للحرية، في هذه الحالات يصدر مجلس الإدارة قرار بزوال العضوية مع إخطار الأولمبية المصرية والجهة الإدارية المركزية. إذا مرتضى منصور بينطبق عليه حاليا البند الثاني اللي هو إذا صدر ضد العضو حكم نهائي بعقوبة مقيدة للحرية. طبعا أكيد منهم هي عقوبة السجن اللي حاليا على مرتضى منصور لمدة شهر بسبب سب وقذف كابتن محمود الخطيب. حقك بيرجع لك يا كابتن محمود يا خطيب، حق ناس كتيرة جدا بيرجع لها بعد ما القانون بينتصر، ودائما وابدا قانون مصر بينتصر دائما وابدا. القانون فوق الجميع، مصر دولة قانون، مصر بيحكمها قانون، واي حد متطاول، اي حد بيخطئ بيتم تطبيق القانون عليه، ومفيش حد فوق القانون. كابتن محمود الخطيب حبسك يا مرتضى منصور عشان بقالك 6 سنين بتشتمه في ظهره، حبسك عشان بقالك 6 سنين بتنهش في عرضه، بقالك 6 سنين بتشتم كابتن محمود الخطيب وغير كابتن محمود الخطيب، بتشتم القريب والبعيد، الغريب والقريب، ومش بس في سرك ولا بينك وبين حد، ده على قناة نادي الزمالك وعلى القنوات المصرية وفي كل لقاء بتظهر فيه. بقالك 6 سنين اتحبست يا مرتضى منصور عشان نخلص من السموم اللي كل يوم بتدخل بيوتنا، والألفاظ والمشاهد اللي بتشوفها أولادنا الصغيرين اللي موجودين في كل العائلات واللي بتسمعها الودان ملهاش أي حق ولا ليك أي حق انك تسمعهم الكلام ده. العقوبة شهر مش كتير ومش هتأثر، ولكن نتمنى ان هي تكون موعظة في سن رئيس الزمالك السابق المعزول مرتضى منصور. حلقتنا خلصت، خبر لازم مصر كلها تفرح ليه عشان شخصية زي دي شفناها بتغلط في ناس كتيرة جدا، بتغلط في كابتن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي من غير ما يكلمه لا من قريب ولا من بعيد، ما كانش ليه أي شغلانة، شغله الشاغل هو بس كابتن محمود الخطيب. كلمتين كنت حابب أقولهم، يعني كابتن محمود الخطيب لو قعد في رئاسة النادي الأهلي ما عملش أي حاجة يكفي ان هو قدر يعزل مرتضى منصور. وعلى فكره هو كده ما ينفعش يدخل اي انتخابات تاني، يعني مرتضى منصور ما ينفعش يقرب من نادي الزمالك لا من قريب ولا من بعيد، ولا غير نادي الزمالك كمان لا من قريب ولا من بعيد. والمنظومه الرياضيه النهارده بتخلص من شخص انا من وجهه نظري كان ضايف فيها سموم كتير جدا جدا جدا. حلقتنا خلصت، اشوفكم على خير، سلام.